بعد كذا مقال بينبعث لي رسالة من أحد المجموعات المسلحة، حدا منهم عم يخبرني الأفضل إنك ما تكتبي بقى هيك مقالات لأنه بيعرضوك للخطر. فتح علي باب جهنم مثل ما بيقولوا بالتعليقات. بنعرف كتير منيح إنه الناس بتحبك، الناس معك، ولكن اللي عم يستعملوا السوشيال ميديا واللي عم يستعملوا الفيسبوك هن مرات كتير فيك أكاونت. العيال بتلعب دورة. هون لقيت كتير مشاكل وواجهتها، لأنه أنا بنت. ليش أنت بدك تنزلي وفي كتير من عائلتك شباب بدهم ينزلوا؟ المدير كان بهيدي المؤسسة يلي هو عم بديرها موقع إلكتروني، هو كان شخص متحرش، كان يجرب يتودد، كان يجرب إنه يحط إيده علي أو حتى إنه يقول عبارات فيها إيحاءات جنسية. بياخدوا رقم تليفوني وبيعمموه على مجموعات الواتساب وبيعملوا له بلوكيت كرمال أنا الواتساب تبعي يبطل يشتغل. بلس عمموا صورة قديمة ما بعرف كيف نكشوها، أنا ورفيقي قاعدين بقهوة وكنا برا مسافرين قاعدين عم نأرجل، فأنه شوفوا هيدي البنت اللي قاعدة عم تأرجل واللي قاعدة مع شاب إنه كيف بدكم تعتدوا بالكلام تبعها. نحن عايشين اليوم بعالم كتير فيه تمييز وكتير فيه عنصرية، فهيدا صار شيء سائد وصار شيء مطبع. فكل شيء برات الخطاب التمييزي والخطاب الذكوري والخطاب العنصري هو شيء ما بعرف نتعامل معه كأنه شيء كتير غريب، وكأنه هيدا لازم نرفضه ولازم نقعد نحكي وننشر خطاب كراهية عند الأشخاص اللي بيكتبوا عن هيك مواضيع. نحط لي رصاصة على التابلو السيارة من جوا، أنا فكرتها شي نكتة من حدا من المندوبين اللي معي أو من الفريق، بسأل الكل، وهون صار في خوف من المندوبين من ما بعد الانتخابات. أحد أعضاء العائلة بيتلاقى فيي على الطريق بيقول لي ليش فك براغي دولاب سيارتك؟ انتبهي، نطلع في 3 براغي مفكوكين باقي بس برغيان ومكسورين مش بس مفكوكين. فكرت سرقة. أسبوع الماضي نهار الأربعاء بيحترق مكتبي بجونية، هول كلهم كانوا رسائل عم ينبعتوا ما بعرف من مين، ولكن بعرف كتير منيح انه رسائل سياسيه. احد الكومنتس بيكون كاتب انه انت اذا بدك تروحي على شغلك بدنا نكسر لك اجريكي. ترشحت على الانتخابات البلديه كوني مدافعه عن حقوق المراه وانخراطها بالشأن العام. ترشحت كان عمري 25 سنة ببداية الحق الترشح. معقول أنا أقصر في حال وصلت للمجلس البلدي؟ معقول أنا ما أكون قدها؟ تعرضت لتحرش، تعرضت لانتهاكات وضغوطات بسبب كتاباتي أو آرائي أو ميولي السياسية أو حتى العقائدية الدينية. تعرضت لانتهاكات عدة وكان ممنوع أني أتشكى، كان ما في جهة أتشكى، وفي حال تشكيت طبعا عند الجهات الرسمية أو القانونية ما كنت رح أوصل لمطرح، بل تعرضت لضغوطات. وصل الأمر فيي أني قدمت استقالتي. لما نحن حكينا هذا الموضوع قدام زميل رفيقنا طلع بنفس المؤسسة كمان بعت هذه الرسالة لصبايا تانيين، فطلع أنه هذا نوع من أنواع التحرش. ويمكن الصبايا اللي جداد على المهنة وما عندهم إعداد قبل وما بيعرفوا ممكن أنه يتاخدوا شوي بالسلطة يلي هو عم يمارسها بمركزه، بأنه هو أكبر بالسن ويمكن ببوست أعلى، بيجوا لعنده على البيت وبيوقعوا كمان ضحايا هذا التحرش. صرت عم وعي الصبايا يلي معي بالمكتب إنه لا، هو عم يتودد منكم، منه كتير صحبة معنا، هو منه رفيقنا، منه بينا، منه خينا، هيدا اسمه تحرش. ما تسكتوا، ما تضحكوا. قدمنا بلاغ ببعبدة كرمال ضد مجهول، لأنه هيدا الوضع ما لازم ما بقى ينحمل. نحن بال2022 ببلد ديمقراطي بآمن بالحريات، بآمن باختلافات السياسة. ما معقولة امرأة تتعرض اللي أنا عم بتعرض له بهيدي الطريقة، بالكلمات الذكورية اللي عم نتعرض لها. روحي شوفي، روحي طبخي، روحي مسحي، روحي كنسي. وأنا دكتورة بالجامعة بدرس طلابي على الحقوق، بدرس طلابي على علاقتهم بالدولة، على الحوكمة. فاللي عم نتعرض له اليوم بال2022 بوجود دولة ساكتة ما عم تحكي، بوجود إعلام ساكت كمان ما عم بفرجي هيدي الصورة اللي كتير كبيرة. بأول مرة تعرضت فيها للعنف أوكي رفيقتي تحركت، بس بتاني مرة ما حدا تحرك لأنه بيخافوا. فلما عن جد الصحفي بشوف أنه ما عنده سيستم حماية من زملاء صحفيين، هذا الشيء كتير بشع.
فبالتالي عن جد سيستم التضامن والغرف الامنه وانه يكون في عن جد سيستم منظومه لدعم الصحفي ضد هذه الممارسات هو شيء كثير اساسي عن جد لاستمرارنا بالمهنه. هون كمان بدي احكي ضروري يكون بالمؤسسات الصحفيه قانون موحد لحمايه الصحفيين ان كان على صعيد المؤسسه او على صعيد نقابه الصحافه. انا بشجعهم يحكوا، بشجعهم ما يسكتوا، لانه اذا سكتنا رح ينهار القطاع. من واجبنا كلنا كعاملين وعاملات بقطاع الصحافه والاعلام وكجمهور انه نشتغل على انه كل شخص بيشتغل بهيدا المجال يقدر يكون عم يعبر عن حاله بحريه برات هامش سياسه التحرير يلي اوقات بيكون ضيق وبرات قيود التمويل.